كبيرة واقعة على عاتقك، وان انت خايف لما تيجي تتكلم تلخبط في الكلام، مطلوب منك تعمل حاجتين، او بمعنى ادق تقول حاجتين. اولا ان انت تقول الدعاء بتاع سيدنا موسى اللي كلنا عارفينه. سيدنا موسى قاله لما ربنا كلفه بالرساله وقال له ان انت خلاص هتواجه فرعون وقوم فرعون. لما ربنا سبحانه وتعالى قال له كده قلبه اتقبض وقلق، وحس ان هو ممكن ما يتكلمش بشكل سليم، لان العلماء بيقولوا ان سيدنا موسى كان عنده في لسانه رتة، بمعنى ادق المتعارف عليه دلوقتي ان هو الدغ في الكلام، ما بيعرفش ينطق الحروف بشكل سليم. فقال الدعاء ده: رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، لان هو كان قلقان برضه ان هو لما يجي يتكلم هم ما يفهموهوش، فقال الدعاء ده. تاني حاجة ان انت مطلوب منك تعملها ان انت تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم هي سبب في اتمام الكمال في الكلام. سلام.